فالشيخ هل ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول حينما يرى البرق يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أما الحديث الوارد في الأذكار والذي فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول إذا سمع صوت الرعد سبحان الذي يسبح الرعد بحمده، فلا يثبت عن رسول الله عليه الصلاة والسلام. أما عن عمر فلم أقف له على سند ثابت عن عمر. وكذلك الحديث الوارد في هذا الصدد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك، ضعيف أيضا.